فيها لأنها كلها مبنية على النصب والاحتيال. الإخوان، هاد الوثائق اللي داخلين هنايا في هاد الشركة كلها ألاعيب باش يلعبوا عليكم، باش يخليكم تخدموا على هاد المنصة. إلا حبستوا الإحالات راه ما غيجيوكم حتى أرباح، كلشي غادي يتسد وكله غادي. هنا أنا غادي نشارك معكم معلومات عنا، غتشوفوا معلومات على الشركة اشنو فيها، واش فيها شي حاجة اللي هي غادي تفيدكم، غادي تعرفوا على الشركة أكثر فأكثر. وأصلا غير مرخصة في المغرب. أول حاجة أنا غادي نشارك معكم هنا باش تفهموا هاد المنصة من الداخل. من الداخل يا إخوان نصب واحتيال، لأن أصلا غاديين ينصبوا على جميع الناس كي بحال ما نصبات الشركة ديال ستار اللي هربوا الناس لتركيا ما لقاوهاش. هي قال لك هنا هي شركة موجودة من 2015 جاهزة لثورة الذكاء، ولكن هاد الشركة ملي جينا نبحثوا عليها ما لقيناهاش في شي دولة خدامين عليها. غتبحثوا مزيان مزيان مزيان. قال لك من 2015 استخدام الذكاء لتغيير طريقة العمل البلوكشين. ملي قلت لهم سولتهم اش من بلوكشين، ها نتوما الشهادة، هادشي كلشي نصب واحتيال. انا كنجي كنصحكم في سبيل الله الاخوان. و l'application غادي نوريك عليه باش يعطيكم l'application في Play Store او لا اي حاجة كت installer. هذا كله ما يسمى بالنصب والاحتيال. كنحذركم الاخوان من هاد المنصات الهرميه اللي هي كتنصب على الناس، وكنتمنى انكم تستوعبوا الفكرة، لانها منصة هرميه ونصب واحتيال. كيجيو مغاربة نيت، كيكونوا مغاربة نيت او les Américains او شي واحد كيشري رقم ديال الميريكان. الحصة الجاية ان شاء الله غادي نشارك معكم منصة اخرى ديال النصب والاحتيال. كنتمنى انكم تستوعبوا الفكرة اللي كنقول لكم. الله يجزيكم بخير، حاولوا تبعدوا من بحال هاد المنصات اللي هي هرميه. هي المنصة قدامكم، كنتمنى انكم تفهموني وتستوعبوا الفكرة يا اخوان، لانها كلها عبارة على نصب واحتيال. وشكرا للجميع، شكرا لكم يا اخواني يا اخواتي على تتبعكم. انني دائما كتسولوني وانا كنجاوبكم. بعض الاخوات جاو عندي قالوا لينا الاخت لطيفة راه كاينه واحد المنصة، قولي لنا اشنو كاين فيها. انا دائما كنقول لكم داكشي الصراحة، حذاري حذاري ثم حذاري من هذه المنصة لانها نصب واحتيال. وشكرا للجميع.